هنتكلم النهارده عن العلاج في حالات بطانة الرحم المهاجرة، والحقيقة العلاج بيكون حسب الهدف منه. لو مشكلتنا الآلام في الحوض بنبتدي بالعلاج الدوائي الهرموني زي هرمون البروجسترون ومشتقاته زي الداينوجست، اعتمادا على فكرة انه بيعمل ضمور لخلايا بطانة الرحم المهاجرة فبيعمل تلاشي للأعراض وعلاج الألم. وممكن نستخدم اللولب الهرموني اعتمادا على نفس الفكرة، خصوصا لو مصحوب معاه ادينوميوزس او التجدد الرحمي. أما لو مشكلتنا الرئيسية هو موضوع تأخر الحمل أو في حالات فشل العلاج الدوائي في علاج الألم، في حالات انتشار بؤر بطانة الرحم المهاجرة في الحوض، وأحيانا بتكون مخترقة وغائرة بين الأنسجة سواء على المثانة أو على الحالب أو على الرحم. الحالات دي بنلجأ للعلاج الجراحي عن طريق التدخل بمنظار البطن لإزالة بؤر بطانة الرحم المهاجرة من الحوض، أو إزالة الأكياس البطانة المهاجرة على المبيض، وبعدها استكمال العلاج الدوائي والتخطيط لحدوث الحمل. شكرا لكم، اشوفكم على خير ان شاء الله، دمتم بخير.